بسم الله الرحمن الرحيم. هذه القصيدة اسندها على الشاعر المعروف سعود بن ضفيدع المريحمي العنزي. أبنشدك بالولي يا سعود خلاق الأنفس ومطعمها، وبنشدك بالله المعبود بممشى المردون محرمها، هو صح ولا من المنقود وبي الحقيقة تقدمها، حيثك رجل تنقد المنقود ويا سعود بالله توسمها، وبي جواب منك معدود ودلل من الشرع واختمها، ولا بسلم العرب يا سعود هالقيل تهمل محارمها، وقبيلتك وايل يا سعود وسلمه شريف يقدمها، وعاداتها زينة يا سعود وبالحرب تحمي محارمها، والمنفتح ناقص يا سعود بعادات عرب يغشمها، وليت سكت ما نبيله زود ذنب مع الغرب يخدمها، ومذهب إباحي شبيه الدود ودعواه بالدين عممها، والجبن شين مهو محمود بوادر الحق يعدمها، والعفن عفن قليل الفود ورذيلة البخل يخدمها، وراعى الطمع حصن بخدود أبا الرديات يدعمها، وقبيلتي شمر يا سعود وفعله مع الناس قدمها، وبالطيب معروفة يا سعود والنار يا سعود تشعمها، وبالحرب تشبه الفعل فهود وحريبها ما تقدمها، وكل القبايل لها معدود وبالشين يا سعود مزحمها، إلا الردي خستة يا سعود وعسى التوافيق يندمها، ومهمل العار مثل الدود ومناظرين النساء قمها، واشهقتك بالولي يا سعود ولي عار يقدمها، هو صح ولا عليه نقود ويا سعود عطني مزاعمها، واختامها نطلب المعبود يدحض شرور وداعمها. وسلامتكم. فهاد العمير العمار الغيثي الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه القصيدة رد على الشاعر فهاد العمير العمار الغيثي الشمري. يا الله يلي خلقت الطود وكل التصاريف عالمها، يا الله يا منج يا المضهود خلقت الأنفس وراحمها، أرقيك يوم العباد حشود وكل نفس تاخذ مقاسمها، ألما تنظر المولود تقول يا رب سلمها، يوم الجوارح علينا شهود تنطق يا الرب كلمها، فهاد لا ترافق المجحود أو طلع عيالك وعلمها، ما أنت مسؤول ولا منشود النفس لازم تقاومها، من راقب الناس ما تزهود الناس شتى مفاهمها، اسهود يا صاحبي ومهود والدين اتبع مواسمها، اترك محمد وخل حمود واشلك بالناس ومآثمها، يا ابو عمرو قلت تبغى ردود وتبي الدله نقدمها، ماني بابن باز ذاك العود مفتي دياره وعالمها، ولاني بمحمد هرم معدود هل الدله مرقمها، حنا بشر والخطأ موجود ويعيش سلمان حاكمها، وسيفه محمد عريب جدود يا كثر والله ملاحمها، سيف السعد دايما مجرود سليل معزي وزحازمها، والناس ذي بلا ما نرقود وارزاق ربي مقسمها، تبي شكر يا وريث الجود بالشكر تبقى مطاعمها، صلوا عدد ما تهب النود على أفضل الخلق خاتمها، على أفضل الخلق خاتمها. الشاعر والراوي سعود بن ضفيدع الجعفري العنزي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.